تعالوا اخذكم جولة سريعة في المدينة، يلا. طبعا هاي اجواء مدينتي، مدينة الست البلجيكية. اجواء مطر، طلعت اصور vlog بس مع الاسف مطر، فقلت خلي اصور لكم واشوف لكم الاجواء. مثل ما تشوفون، هاي البلدية مالتنا والدوائر الحكومية الموجودة بها، وهذا النهر اللي صارنا بالنص او القناة، الجسر، والبريد صاير هناك. هاي كلها بيوت جديدة. المحطة المركزية او المحطة الرئيسية هنا، محطة القطارات، الباصات، كلها هنا صاير. شلون الاجواء يمكم في البلد اللي انت مقيم بيها؟ وهذا جاي يعلم فكلش بطيء. طبعا من رحت المركز المدينة اصور قام يمطر، وهسه طلعنا من مركز المدينة وقف المطر وراجعين للبيت، يعني ما صورت vlog. يلا شو نسوي، المرة الجاية. طبعا هاي الاجواء بعد المطر القوي، شوف لكم الشوارع وهذه الحديقة صار هنا امام المدرسة. اجواء حلوة، خلصت المدارس هسه، خلصت الدوام لانه الساعة 4 تقريبا تخلص الدوام المدارس كلها. فلا تنسون ال like والمتابعة. تحياتي.